أنا هسه جبت لك بيان بمناسبة استهداف المدنيين. بيان. بيان من من؟ اللواء طيار طلال قائد قاعدة وادي سيدنا الجوية قال: نتفاجأ دوما بأن الأحداثيات التي تصلنا لاستهدافها من قبل الاستخبارات العسكرية نتفاجأ بأنها كلها أعيان مدنية ومراكز خدمات وليست مواقع للدعم السريع، وشعرنا أن هنالك تدمير ممنهج للبنية التحتية. طيب، المصدر بتاع المعلومة؟ هو ذاته شخصيا. ده ما مصدر المعلومة، بمعنى المعلومة جبتها من وين؟ ما قلت لك اسم الشخص، لما تقول لي فلان ده اسمه اسم الشخص. هو ذاته برقبته، المصدر هو ذاته طلع الكلام ده. انت فاهم يعني شنو مصدر؟ لما انا اجي مثلا اقول لك فلان الفلاني قال، ايوه هو قال، لكن المصدر اللي انا جبت منه المعلومة دي وين؟ المصدر، ما قلت لك اسم الشخص، المصدر بتاع المعلومة منه او وين انت جبت الكلام ده من وين، من ياتو صفحة النشرت المعلومة دي؟ تفضل ورينا مصدرك. هسه ما انا ممكن اجي هسه اقول لك قال محمد حمدان دقلو بان قوات الدعم السريع قوات اجراميه، بتقول لي المصدر المعلومة، بقول لك الكلام ده قال محمد حمدان، هل كده اديتك مصدر؟ ده ما مصدر، ده كلام ساي انا بنسبة لاي شخص زي الناس الان.